السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حميد في درس جديد في فورماسيون يو ام ال. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي دياغرام دو كلاس. قبل ما نبدا ما تنساوش تكليكيو على ابوني، تكليكيو على الزر ديال الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تخليو كومونتير كوا كو سوا بوزيتيف او بيان نيجاتيف، راه كنقرا كلشي. اول حاجه غادي نشوفوا كيف ما قلنا في الدرس اللي فات شفنا اشنا هو اليو ام ال، شفنا لو دياغرام دو كا ديتيليزاسيون. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لو دياغرام دو كلاس. دونك اشنا هو لو دياغرام دو كلاس؟ tout simplement لو دياغرام دو كلاس هي واحد لا كابتور ديال السيمونتيك لداكشي اللي كيكون عندنا في لا باز دو دوني. ça veut dire quoi؟ ça veut dire انه عندنا باغ اكزومبل واحد لا طابل، كتكون عندنا باغ اكزومبل واحد لا طابل في لا باز دو دوني. دوك ديك لا شيما اللي كتكون عندنا في لا باز دو دوني، لي ريلاسيون اللي كاينين اونتر لي طابل اكسيتيرا، كنحاولوا نديفينيوهم قبل سو فورم ديال دياغرام دو كلاس. وكيفاش كيترسم هذا لو دياغرام دو كلاس؟ تو سامبلومون كيكون سو فورم دان غراف d'éléments connectés par des relations. Ça veut dire quoi? Ça veut dire des graphes d'éléments, ça veut dire un ensemble des tables qui existent, comme j'ai dit, dans la base de données et qui sont connectées par des relations. Bon, باش نحاولوا نديفيزيو les choses. Donc, la définition fait deux choses. فيها graphe d'éléments et فيها des relations. Inch'Allah, في هذا le cours, غادي نحاولوا نشوفوا les deux. Ça veut dire كيفاش نديسينيو le diagramme de classe وكاع les relations qui existent في هذا le diagramme. وحاجة أخرى اللي خاصكم تعرفوا، كيف ما قلت لكم أن الديفينيسيون pour moi le diagramme de classe c'est une capture de sémantique. Ça veut dire quoi capture de sémantique? Ça veut dire واحد الكابتور ديال واحد la réalité qui existe, quoi que soit مثلا la réalité par exemple d'une application, personne, etc. mais راها واحد اللي كتديفيني هذيك la vue. Donc les diagrammes de classe c'est واحد le graphe اللي كيديفيني ليا une vue ديال la structure d'un système pour indéfinir bien la structure d'un système. ما فهمتوش مزيان مي لي دياغرام دو كلاس كيكونوا سو فورم ديال هاد لا ستركتور هادي. دونك ان شاء الله في لا فان ديال الكور غادي تكونوا كابابل انكم تقراو هاد لو دياغرام. دونك كيف ما كتشوفوا هذه هي لا كلاس كديفينا بحال هكا، فوالا لي ريلاسيون لي كارديناليتي اكسيتيرا. دونك ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا كاع لي تيب. دونك عندنا هاد الاولى، الثانيه، عندنا ترويزيام ريلاسيون اكسيتيرا. Et voilà qu'il y a de la relation, auto-association, etc. ou bien auto-navigation. Bon, on va نحاول نشوفوا هادشي كامل إن شاء الله. Donc كيف ما قلت لكم في la fin غادي تكونوا capable أنكم تقراو هاد لو diagramme de classe. أول حاجة غادي نشوفوا لي كلاس. كيف ما قلنا أن لي كلاس سو فورم ديال واحد الريكتونغل كيف ما كاين هنايا. فوالا هذا سي ان ريكتونغل. دونك هذه سي اون كلاس. اش كيكونوا فيها 3 بارتي، ولكن كتكون ديفيني بلو نون. يعني ملي كندير الريكتونغل ديالي هنا باغ اكزومبل، دونك لا بارتي الاولى كيكون فيها لو نون دو لا كلاس. Ce rectangle peut être séparé en 3 parties. هذه كيف ما قلنا انه كيف ما كتشوفوا انه voilà la première partie, deuxième et la troisième. La première partie اش كيكون فيها le nom, voilà fiche paiement par exemple. La deuxième partie اش كيكونوا فيها les attributs عقلوا les attributs. هنا كندوي على البيرو، دونك كندوي على les attributs هما هادو. Ça veut dire les variables اللي كاينين في واحد لا كلاس. ما كنقولوش variable مي كنقولوا attribut. Et les opérations في la troisième partie هنا. دونك هنا كيكون كيف ما قلنا le nom، هنا les attributs غنكتبها اتر، وهنا كيكونوا les opérations هما les méthodes ديال لا كلاس. par exemple get montant pillé par exemple هذا c'est un guitare. Vous voyez, donc كيكونوا 3 parties. La première partie le nom، هنا كيكونوا كاع les attributs وغنشوفوا كيفاش كنديفينيوهم. هنا كيكونوا les opérations ou bien les méthodes. حاجة واحدة أخرى أنه le nom de la classe، ça veut dire هذا doit commencer par un caractère alphabétique. Ça veut dire عندك من A jusqu'à A majuscule et A jusqu'à Z, de A à Z majuscule et A à Z minuscule.
قلنا لي attributs قلنا لا بروميير بارتي هنا لو نون هاد لي attributs كيفاش كنديفينيوهم وكيفاش كنقراوهم دونك اول حاجه غادي نشوفوا دونك une classe peut contenir des attributs هنا عندنا plusieurs ça veut dire 0 jusqu'à يقدر ما يكون حتى attribut jusqu'à n ça veut dire plusieurs attributs والسينتاكس ديالو كتكون لا فيزيبيليتي اللي غادي نديفينيوها غنشوفوا اشنو هي الفيزيبيليتي ça veut dire مثلا visible seulement dans la classe visible par exemple dans toutes les classes qui existent etc qui compte le nom ديال l'attribut كدير دو بوين وكدير لو تيب غادي نشوفوا ان شاء الله اكزامبل par la suite la visibilité كاينين حنا عندنا plusieurs types كاينه plus باش كنديفينيو ان داك l'attribut public ça veut dire quoi public ça veut dire انه راه accessible من كاع لي كلاس هنا كندوي على لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي يعني خاصها تكون يعني مفهومه شويه لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي دونك البلوس كيعني انه لا كلاس او بيان لاتريبut est accessible par toutes les classes qui existent يعني à chaque fois instancier l'objet par exemple un des personnes من instancier personne نقدر ندير p.le nom فيما كنت ثاني حاجه كاينه دياز ولا هاشتاغ pour protected ça veut dire quoi ça veut dire انه accessible seulement pour les classes filles ça veut dire par exemple il a كانت عندي classe personne وميريتيها من واحد لا كلاس باغ اكزومبل étudiant يعني انه لي اتريبيو اللي كاينين في الكلاس بيرسون راهم اكسيسيبل في لا كلاس étudiant يعني الا درت بوين بي بوين نون هنا يعني نقدر ناكسيدي الفالور moins pour private ou bien les valeurs privées ce sont normalement les attributs qui ne sont accessibles que dans la classe يعني هنا في la classe personne اللي تقدر تاكسيدي seulement دوك les attributs privés pour les types on a plusieurs types on a integer pour les int ça veut dire pour les entiers réel pour les valeurs qui ont des virgules etc ce sont des réels on a string pour les chaînes de caractères etc etc هادو راهم باينين et كاين deux autres attributs en fait ou bien types كاين l'attribut souligné ça veut dire كنقدروا نديروا par exemple عندنا l'attribut par exemple هنا ونقدروا نديروا تحتو خط اش كيعني statique ça veut dire quoi statique ça veut dire un attribut de classe يعني نقدروا ناكسيديو ليه sans instancier la classe sans instancier un objet يعني هنا نقدر ندير ديريكتومون بيرسون بوين نون غادي نشوفوا ان شاء الله هادشي اون ديتاي ان شاء الله المهم اللي غتعرفوا انه souligné كيعني un attribut de classe et un attribut peut être dérivé ça veut dire quoi dérivé un attribut dérivé ما عمرنا دوينا على les attributs dérivés ça veut dire quoi ça veut dire des attributs calculables ça veut dire quoi calculable ça veut dire نقدروا نكالكوليوهم à partir des autres ou bien d'autres attributs نفترض انه عندي مثلا le nom ou le prénom هادو ce sont des attributs نقدر ajouter par exemple واحد l'attribut سميتو par exemple le nom par exemple complet ou اللي غندير فيه le prénom plus le nom vous comprenez يعني un attribut dérivé ça veut dire واحد l'attribut اللي كيكون calculable ça veut dire كان la valeur ديالو كتكون مرهونه بواحد d'autres attributs par exemple بحال la date de naissance ou l'âge l'âge يقدر يكون calculable à partir de la date de naissance نتمنى انكم فهمتوا la différence entre les visibilités اللي كاينين نشوفوا ان اكزامبل هنا par exemple عندنا هذا public عندنا واحد la classe personne vous voyez toujours le premier alphabet qui compte en majuscule هادو les conventions عندنا le nom name string qui est public عندي first name string qui est public عندي l'id protected هذه كتعني protected عندي nombre personne integer pour moi c'est un compteur donc حاولت انني نديرو statique وعندي complete name string اللي فيها le nom plus le first name يعني هذا راه calculable مفهوم جيسبر انكم تكونوا فهمتوا par défaut كتقول لنا نورمالمون لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي كتقول لنا الا ما كنتش ديفينيت لا فيزيبيليتي pour nous la visibilité par défaut c'est private يعني par défaut c'est le moins
Donc, compagnie, un l'URL 3, ça veut dire un tableau de 3. Donc, string. Un name, string. ما عنديش des méthodes حيت باقي ما شفناهمش. نتمنى انكم فهمتوا. ندوزو maintenant les opérations bien les méthodes. Normalement, une opération est un service qu'une instance de la classe peut exécuter ou bien peut l'exécuter. Ça veut dire quoi? Ça veut dire une opération pour nous, il y a la fonction qui est utilisée ou bien un service. Florian objet qui est syntaxe ديال l'opération كيكون بحال هكا كتكون لا فيزيبيليتي كيف ما كاين في لي اتريبيو كيكون لو نون سوف كو هنا كيكون عندنا في لي اوبيراسيون ديال لي ميثود كيكون عندنا دي بارامتر كنحلو بارونتيز كنديرو لا ليست فيا دي فيرغول وابري كنديرو لو تيب دو روتور لو تيب دو روتور الا كانت فونكسيون كنديرو لو تيب الا ما كانتش كنديرو void. La syntaxe des paramètres est كيف ما قلنا كتكون le kind وكيكون هذا كيكون فيه in out ou bien in out in إلا كانت الفاريابل كتدخل ça veut dire le variable d'entrée يعني غنutiliser seulement dans la classe out ça veut dire هنا le passage par copier هنا le passage par valeur en fait هنا le passage pointeur par référence وهذا كيكون le passage par référence ça veut dire هنا كتكون la variable modifiable à l'intérieur de la fonction وهنا كتكون la variable modifiable à l'intérieur dans la fonction هنا كتكون la variable إلا بغينا le paramètre modifiable إلا كان à l'intérieur de la fonction هنا ما كيكونش modifiable ça veut dire أننا نقدر نخدم به juste pour l'affichage etc pour يعني ما نقدرش modifier à l'intérieur هنا ملي كنبغي مثلا passer شي objet etc donc هذا ما غتشوفوش بزاف هنايا كيكون في PLSQL mais c'est juste pour vous dire أنه كاين quelque chose qui s'appelle le kind اللي فيه in out and in out. Donc, كنديرو هنا كندير le nom وكندير le type. Par exemple, عندي in âge integer. نتمنى انكم فهمتوا. هنا في les opérations عندي الفيزيبيليتي بوبليك stop work عندي دو بوين كتغوتور ليا بوليان كيف ما كتشوفوا ما كاينش دي بارامتر ولكن خليت البارونتيز. هنا start work عندي in work ça veut dire par exemple le nom ديال la classe فين تبدا وهنا الخدمه اللي فيها بوليان يعني باغ اكزومبل عندي واحد لومبلويي بغيت نعرف واش راه خدام مثلا في لو بوست ديفلوبور بوليان وي او فو يعني خدام ما خدامش بون هذه هي ليكريتور ديال لا كلاس دونك كيف ما كتشوفوا هنا كيكونوا عندي لو نون كيكون عندي لي اتريبيو وهنا لي اوبيراسيون لا فيزيبيليتي كاينه موان كاينه هاشتاغ موان بور بريفي هاشتاغ بور protected plus souligné et dérivé خاصكم تعرفوا انه toujours كنبدا بالvisibilité le nom deux points le type de retour pour les attributs la différence بالنسبه لي opérations كيكون عندي la visibilité هنايا كيكون عندي le nom كيكون عندي la liste ديال les paramètres وكيكون عندي le type ديال le retour اول غولاسيون غادي نشوفو هي لا غولاسيون ديال ليغيتاج اللي كنقول لكم راه ديما عندنا ليغيتاج باين هو انه لا كلاس ا كتعطي لي فونكسيوناليتي اي لي اتريبيو ديالها لا كلاس لي كلاس في ça veut dire انه هنا يعني باش نقراو هذا كنقولوا ان ريكتانجل سي اون فورم و سيركل سي اون فورم دونك سيركل قبل ما تكون سيركل راها فورم وريكتانجل قبل ما يكون ريكتانجل فراه فورم نعطيكم اكزامبل عندنا واحد لا كلاس بيرسون كي هيريتي منها باغ اكزامبل بروف اي étudiant étudiant donc personne pour nous ou bien le prof c'est une personne avant d'être prof et même l'étudiant rah personne avant d'être étudiant donc اش كتقول لنا هذه ان étudiant فيه كاع لي بارامتر ça veut dire كاع لي attributs et les méthodes ou bien les opérations ديال personne كيقدر يutiliser l'étudiant et même le prof يقدر utiliser كاع لي attributs et les opérations ديال la classe personne le symbole ديال l'héritage هو هذا donc deuxième relation كتسمى association
وهاد l'association اش كتعني؟ كتعني une relation اللي كتربط entre deux tables ولكن لحد الان ما اجوتيت لكم والو. نعطيكم ان اكزومبل مي خاصكم خذوا اون كونسيديراسيون ان شاك اسوسياسيون عندها نون وعندها كارديناليتي اللي غادي نحاول نشرح دابا. كاين نون كارديناليتي باغ اكزومبل عندي ايتيديون et عندي كور. لو نون ديال l'association atteint en fait يعني chaque par exemple étudiant suit هانتوما كتقراو un étudiant suit 0 ou plusieurs cours. Un étudiant كيتبع 0 plusieurs cours. Et chaque cours est suivi ou bien est suivi par 0 ou plusieurs étudiants. شوف كي كنقراو chaque étudiant كيتبع 0 هاد الكارديناليتي ايطوال كتعني 0 ou plusieurs يعني 0 ou plusieurs. كاين البلوس كيعني 1 ou plusieurs يعني au moins 0 le n de 1 à n. La différence entre étoile et plus هو أنه l'étoile تقدر ما تكون عندي تا occurrence. Par contre le plus au moins كتكون عندي 1. نتمنى أنكم فهمتوا هاد لو سونس ديال l'association simple. L'association هي واحد العلاقة اللي كتربط دو كلاس كيف ما قلنا هنا عندي كور وعندي étudiant. دونك لا غولاسيون اللي كتربط بيناتهم هو انه étudiant كيقدر يقرا ان 0 و plusieurs cours. نورمالمون سكي لوجيك خاص يكون بلوس حيت الا ما كان كيسويفي تا كور راه ماشي étudiant. مي chaque cours est suivi par 0 ou plusieurs étudiants. يعني يقدر يكون كور كاين عندنا في لاباج ولكن لحد الان ما طارحينوش لي étudiants. Peut-être il est en cours de préparation etc. Donc les types de cardinalité اللي كاين الكارديناليتي كاينه 0 كاينه 1 كاينه ايطوال كتعني 0 بليزيور كاينه 1 بليزيور اللي كتعني بلس كاينه كارديناليتي بينير اللي هي 1 0 1 نقدر باغ اكزومبل كارديناليتي تكون 0 بحال هكا كديفينيها يعني كدير لا فالور مينيمال دو بوين وكدير لا فالور ماكسيمال هي ان. باغ اكزومبل هاد الكارديناليتي هاد الكور غيسويفيوه باغ اكزومبل شاك كور كيسويفيوه باغ اكزومبل 0 ou le maximum 2 étudiants. 0 de point 2 étudiants, etc. Donc, نديفينيوها بحال هكا. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لو تيب ديال لي اسوسياسيون. مي نورمالمون الدياغرام دو كلاس ما كيتفهمش الا باكزومبل يعني خاصنا نخدموا بزاف ديال لي زيكزومبل باش تكون انكم تقراوها لوجيك حيت هو كيديفيرونسي على موريس كيتقرب لو سونس كونترير. مي ان شاء الله غادي نحاول نعطيكم لو مينيموم دابا وفي لي زيكزارسيس ان شاء الله نحاولوا نديطايو لي شوز. لي اسوسياسيون ان ار هي واحد لاسوسياسيون اللي كتكون اونتر بليزيور كلاس. باغ اكزومبل لا عندي هاد لا ريلاسيون ان ار كي اونتر كلاس 1 اي كلاس 2 يعني هاد الريلاسيون كتربطهم بثلاثه دقه واحده. ما يمكنش ما يكونوش بثلاثه باش تعطيني هاد لا ريلاسيون. وهاد لا ريلاسيون في الغالب كتعطيني واحد لا كلاس جينيري سافو دير هي واحد لا كلاس اللي كتكون مرهونه بهاد ثلاثه لي كلاس. نشوفوا باغ اكزومبل واحد هذيك كتسمى كلاس داسوسياسيون مي غادي نحاول ان شاء الله في لي زيكزارسيس ان شاء الله نلقى لكم ان اكزومبل. مي اللي غتعرفوا ان لا كلاس ان ار هي واحد لا ريلاسيون اللي كتكون لاسوسياسيون ان ار هي واحد لاسوسياسيون اللي كتكون اونتر 3 كلاس يعني هاد لي 3 كلاس كيكونوا مربوطين بون غولاسيون. هذه هي لا غولاسيون ان ار وغالبا كتكون اون كلاس داسوسياسيون اللي كتجينيرا من هاد لا غولاسيون. اشنو هي اون كلاس داسوسياسيون؟ هي واحد لا كلاس اللي كتجينيرا مع ليزيون ديال دو كلاس. باغ اكزومبل عندي كومباني يعني واحد لونتربريز مع واحد لومبلويي دونك كيكون عندي واحد لو جوب كديفينا بحال هكا كنديرو جوب. هاد لو جوب باغ اكزومبل كيكون فيه سالاري يعني هاد لو جوب كيكون فيه لايدي ديال لومبلويي بلس لايدي ديال لا كومباني او بيان ديال لونتربريز. دونك الا ما كانش عندي امبلويي كلاس و كومباني كلاس ما كنلقاش جوب.
يعني هادشي اللي خاصكم تشوفوا هكا كيفاش كتقرا. هذه سي اون كلاس داسوسياسيون كي اونتر كومباني اي امبلويي، وهاد لا كلاس راهينه بهاد لا غولاسيون. يعني الا مشات هاد لا غولاسيون ما كتبقاش عندي هاد لا كلاس. وكتشوفوها بزاف هاد لا غولاسيون ملي كتكون عندي بليزيور كتكون، يعني ملي تشوف بليزيور حاول تفكر في اون غولاسيون او بيان اون كلاس داسوسياسيون. المهم هادي ما رومارك، يعني هاد لا رومارك اللي كنت شفت انايا جو سي با واش فغي مي لا بلوبار يعني صالحه بزاف. يعني ملي تشوف بليزيور حاول تشوف واش كاينه فريمون اون كلاس داسوسياسيون ولا لا. وملي تشوف عندك اون غولاسيون ان ار حاول تشوف واش فريمون ما كايناش اون كلاس داسوسياسيون اكسيتيرا. ماتنو غندوزو لواحد دو تيب كي مهمين بزاف، اللي هما لاغريغاسيون اي لا كومبوزيسيون. هادو كيدوخو بزاف ديال لي ستوديون، مي ان شاء الله غادي نحاول نشرحهم وغنشرحهم بزاف لي زيكزيرسيس ان شاء الله. نورمالمون اللي خاصكم تعرفوا ان لا باز هي اون اسوسياسيون سامبل، مي ابري جات لاغريغاسيون اي لا كومبوزيسيون كي سون جوست اون فورم داسوسياسيون. هادي حاجه. واش كيسبيسيفيو اون غولاسيون اللي كتكون اونتر لو كومبوزي اي الكومبوزون. لحد الان ما فهمتو والو، نشرح لكم. كتكون عندي باغ اكزومبل هنا طونوبيله مناش مكونه من كاروسري دي رو موتور باغ اكزومبل اي دوطخ شوز. الا مشات ليا فواتور واش غيمشيو ليا هاد لي كومبوزون؟ لا ريبونس اي نون. يعني انا ابارتير هاد لي كومبوزون كنكريي لا فواتور. الا مشيت ليا لا فواتور لو سونسي ديال لا فواتور كيبقاو ليا لي رو اكسيتيرا. دونك هذه كتسمى une composition faible. يعني la destruction ديال l'automobile ما كديش ليا obligatoirement la destruction ديال les objets. فهمتوا؟ يعني الكومبوزون ما كيقتلوش هي الكومبوزي. نتمنى انكم نعطيكم اكزومبل اخر. كيف ما قلت لكم مثلا هنا الا مشات ليا لا فواتور غيبقاو ليا لي رو، غيبقاو ليا الشاسي، غيبقى ليا الموتور، غيبقى ليا الكاروسري اكسيتيرا. يعني هادو سون دي اوبجي ابار وبهم كندير لا كونستركسيون ديال لا فواتور ماشي لو كونترير. مي لا كومبوزيسيون هي واحد لا ريلاسيون كي بلو فورت. باغ اكزومبل عندي لوتيل اي لي شومبر. الا مشات ليا لوتيل ما كيبقاوش ليا لي شومبر، يعني الا درت ردمت لوتيل كيمشيو ليا حتى لي شومبر. دونك هذه كتسمى اون كومبوزيسيون فورت. والرمز ديال لاغريغاسيون هو هذا المعين خاوي، مي الكومبوزيسيون كيكون ملون. فهمتوا؟ دونك حاولوا تفهموها بحال هكا. يعني لا ديستركسيون ديال لوتيل كيمشيو ليا باغ اكزومبل لي شومبر. وهنا كنقولوا لو كومبوزون نيكزيست كو دون لاسوسياسيون او كومبوزي. يعني الا ما كانش عندي لو كومبوزون، يعني الا مشى لي الكومبوزي كيمشي لي الكومبوزي. نعطيكم اكزومبل. عندي لو كومبوزون، عندي اون سوسيتي فيها السياج، فيها لاجونس، فيها لوزين. الا مشات لي لا سوسيتي كيبقاش عندي لو سياج، ما كتبقاش عندي لاجونس وما كيبقاش عندي لوزين. هذه سي اون كومبوزيسيون ou bien une association forte. فهمتوا لا ديفيرونس بيناتهم ما بين كومبوزيسيون اغريغاسيون؟ راه لا ميم شوز سوف لو سونس دو لاسوسياسيون، وحده فيبل ووحده فورت. تخيلوها ديما بالطونوبيله مع الروايد اكسيتيرا، وما بين لوطيل مع لي شومبر. نتمنى انكم فهمتوه. هنا باغ اكزومبل ناخذ واحد لا ديفيرونس ما بين كومبوزيسيون اغريغاسيون. هنا عندي واحد المدرسه فيها بزاف ديال الاقسام، ياك او موان قسم او بيان بليزيور ديبارتمنت او بيان دي كلاس. الا مشات ليا السكول، الا مشات ليا ليكول، فراه مشات ليا الاقسام. ولكن المدرسه تتكون من بليزيور ايتوديون. واش الا مشات ليا المدرسه غيمشيو ليا لي ايتوديون؟ نو، غيبقاو ليا لي ايتوديون.
ولكن المدرسه غتمشي، يعني الا مشات ليا المدرسه كتمشي ليا الاقسام، يعني الا هرست المدرسه كيمشيو ليا الاقسام، ولكن ما كيمشيوش لي زيتيديون. ما هذه الا كان شي زلزال وكانوا داخل ديال الله اعلم، مي في اليومال لا ما كنقولوش هاد الهضره. دونك فهمتوا يعني الا هرست لوبجي او بيان هاد لا كلاس لي كومبوزي كيمشيو، مي الكومبو اما الا كانت في لاغريغاسيون نو. نتمنى انكم فهمتوا هاد لو بوين. لي انترفاس هي واحد لا فورم سبيسيفيك واللي عليها كنديروا لا سبيسيفيكاسيون اكسترن. ça veut dire quoi? ça veut dire au lieu انني نديفيني كاع لي ميثود في لا كلاس، كنديفيني جوست لا سبيسيفيكاسيون كتكون اون اكسترن. مي خاصني اسيوري واحد الحاجه، ان شاك كلاس خاصها تكون كابابل انها دير لا ريديفينيسيون كاع ديال كاع لي ميثود اللي كاينين في اون انترفاس. نعطيكم اون اكزامبل ou bien un exemple. عندي واحد الانترفاس فيها par exemple méthode 1 et méthode 2. الا درت واحد لا كلاس ودرت لامبليمونطاسيون ديال هاد الانترفاس، فخاصكم تعرفوا ان هاد لا كلاس خاصها تكون كابابل انها دير لا ريديفينيسيون ديال هاد لي دو ميثود. مفهوم؟ نتمنى انها تكون مفهوم. par exemple لا عندي اون انترفاس كتكون بهاد لو سيمبول، سينو كنكتب inférieur كندير انترفاس وكندير لو نون اون ايطاليك. يعني خاصكم تعرفوا ان لو نون ديال لا كلاس كيكون او ديال لو نون ديال الانترفاس كيكون اون ايطاليك. هنا حتى هي كتكون عندها لو دروا ديال ليغيتاج ولو دروا ديال لامبليمونطاسيون. هذا كتكون لامبليمونطاسيون ماشي ليغيتاج، مي هذا نافيغاسيون نخليوها بار لا سيت. يعني لا ديفيرونس ما بين ليغيتاج ولامبليمونطاسيون هو ليغيتاج كيكون خط كامل، لامبليمونطاسيون كيكون متقطع، كتكون متقطعه بحال هكا. هذه كتعني اون امبليمونطاسيون. دونك هاد لا كلاس خاصني نكون سيغ انها غدير لا ريديفينيسيون ديال ات تشايلد اند جيت تشيلدرن، يعني خاصني نكون سيغ، سينو راني كنفيولي لو برينسيپ ديال بروغراماسيون اورينتي اوبجي اي لو برينسيپ ديال دياغرام دو كلاس ou bien الديفينيسيون ديال دياغرام دو كلاس لي انترفاس اي لي امبليمونطاسيون. نتمنى انكم فهمتوا، والدياغرام دو كلاس راه كيدوخ بزاف وغتفهموا ان شاء الله اكثر واكثر في لي زيرسيس ان شاء الله. Les contraintes et les notes ou bien le langage OCL Object Contraint Language غادي نشوفوه ان شاء الله في لي زيكزيرسيس باش ما نطولش عليكم. دونك كاريزومي خاصكم تعرفوا ان لا كلاس، هادشي اللي بغيت نشوفكم انا اليوم انكم تشدوا غا 20%. الا شديتوا 20% بارك. اول حاجه اللي غتشدوا هي ان هذه فورم ديال كلاس كيكون فيها لو نون، كيكون فيها لي اتريبيو اي كيكون فيها لي اوبيراسيون. هذه وحده. ثاني حاجه خاصكم تعرفوا ان لو نون ديال لي كلاس او بيان لي كلاس ابستريت الا كانت اون ايطاليك فهي كلاس ابستريت، كلاس ابستريت او بيان اون انترفاس كنديفينوها بحال هكا. خاصكم تعرفوا ان هذه كتعني هيريتاج، خاصكم تعرفوا ان هذه كتعني كومبوزيسيون، خاصكم تعرفوا هذه كتعني اسوسياسيون ياك، خاصكم تعرفوا ان هذه كتعني كارديناليتي. هادشي اللي بغيتكم تعرفوا. وبغيتكم تعرفوا انه كاين اون ديفيرونس entre étoile في لي كارديناليتي et les plus ou les visibilités le moins le plus hashtag. الا فهمتوا لي هادشي بارك الخير والبركه اليوم ان شاء الله. دونك وتفهموا لي انه كاين هاد كيفاش زعما كنديكلاريو غا اتريبيو ميثود اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لي ريلاسيون لا ليكتور ان شاء الله كتجي مع لو طون. وبقاو لينا لي زور سي ان شاء الله، حيت ما بغيتش نكثر عليكم في هاد لا فيديو حيت كثرت لي نوسيون بزاف كدوخ. دونك الا شديتوا لي هاد 20% ان شاء الله انا كنواعدكم ان 80% ان شاء الله غادي افيك لي زيكزيرسيس الى ليكتور ديال لي دياغرام دو كلاس ان شاء الله. دونك الحلقه اليوم كانت خفيفه ظريفه، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.